السير ما غاتبقاش تسمع. شوف هاد الناس هادو، هاد الناس هادو كلهم شو علاش كيدابزوا؟ كيدابزوا على الماكلة. هاد الناس كلشي جيعانين، ما لقاو ما ياكلوا، كلهم مغاربة، كلهم مغاربة، ما لقاو ما ياكلوا. ميرا شوف، شوف شحال ديال الشباب كله كيموت بالجوع. كيطلبوا من محمد السادس، كيطلبوا من محمد السادس إلا عنده شي حاجة في قلبه وهادو ولادو يعتقهم في سبيل الله، ومن عند الله ربي غادي يعاونو وان يحاول كيفاش يعتقهم. راه بالجوع بالكسوة بلاش. شوف القيطون كي داير فيه 560 واحد، 560 واحد كلها كتموت بالجوع، ما لقاوش ما ياكلوا، ما بقاوش خايفين من المرض ولاو خايفين من الجوع. تيطلبوا من محمد السادس لعل وعسى يعتقهم، يشوف من حالهم. هاد الناس pauvres كانوا كيخدموهم مليليه، ما عندهم والو، وحصلوا هنا، وهنا كيضربوهم، كيضربوهم بالعصا والعمود وكل شيء كيضربوهم، وحشومه عليهم. وتيقولوا لهم، تيقولوا لهم الا بغيتوا هاد الشيء ديروا شي حاجة عيطوا للملك ديالكم هو يعتقكم. عيطوا للملك ديالكم هو يعتقكم، هو ينفعكم. هاد الناس كلهم كيعطيهم واحد قيطه، واحد كاس الحليب في الوقت، وما لقاو ما ياكلوا. شوف شو واش دايرين لهم. شوف، شوف هادو كلهم شوف les pauvres، حتى واحد ما عنده شي حاجة. كيطلبوا من محمد السادس. شوف هادو الشباب، هادو الشباب كيضيعوا. صافي عندي حاجة.